اي وقفوا. صح عليك صح عليك ما عليك. صح عليك. امسك امسك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في مقطع جديد لعبة اونو. راح نلعب طور اسمه flip، بنشرح لكم اثناء اللعب بعد شوي. راح نلعب مع الشباب ان شاء الله، عزيز ابو عابد وبندر. لا ما ينفع، راح نلعب. ابدا ال game وانت ساكت. ابدا ال game يا عزيز. راح العب، راح نلعب، راح نلعب. ما ينفع راح نلعب يا اخي. درس لغة عربية هنا ولا نلعب اونو؟ جاك اهل الرياض سووا امه، انا الاصل اللغة وكل كريم اهل الرياض. صح عزيز، رايحين نلعب وخلاص. بدينا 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 بدينا، يلا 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 يلا. المهم بشرح لكم على السريع وش سالفة flip. ان عندك الاوراق اللي تشوفها قدامك غير عن الاوراق اللي في ظهر الورقة نفسها، يعني لكل ورقة وجهين، وفي بطاقة معينة اسمها flip راح تقلب شباب وتحول للوجه الثاني. do، انت تبي do صح؟ اي هي do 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 do. بالغلط. كفو يا بندر التيميت. يلا يا ابو عابد. صالح. بندر لحظة، بندر نكبه ترى ما نقدر نشوف ظهر اوراق بعض انا وانت. ما تشوفون بعض، حتى انتم ما تشوفون بعض ترى. حتى انتم. يا الليل سكتونا. stop stop، اسحب واحد. ابلع على خويك بس. كفو مو خوي اللي يبلع. والله يا بندر اقول ابلع بس. يلا خلاص فلت امك. اقول ابلع بس. اصبر بنقلب. اقول ابلع. ما في تبلع، اقلب بس. جيب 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 الجهة الثانية، جيب. انا اشوف. انزل لي هنا. ساتر. تعال انزل لي، تعال انزل لي. طبعا دي تسحيبه لين يطلع له اللون اللي اختاره عزيز. لا بندر بيقعد يسحب. ما طلع. ايش اختار؟ please لا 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 لا. ابلع ابلع ابلع. ايوه ايوه صح عليك. come on man. بعد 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 اي بعد بعد يا بندر. اي 22 اخيرا. 23 ورقة يا بندر. لا لا في مفاجأة ثانية بعد. ها القوا boom. okay. Boom. ها boom في بيتكم والله. امسك بس. 10. لا بندر بندر خذ لك. يلا يا ابو عابد ابلع معاك. ابد حفرة اليخية بزر. ما علي ما علي يا ابو عابد عشان افوز انا. ما علي تعدى اوراقك يا بندر. ما علي ما علي يا ابو عابد. ما علي ما علي. اقول امسك بس امسك. شوف شغلك شوف شغلك شوف شغلك. معي ما يرى. والله معه اوراق واجد. ما يقدر. بندر بندر اقلب اقلب، ودنا الجهة الثانية. شكل الجهة ذي تخوف. لا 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 تقلب. بندر تكفى اقلب. يلا يلا يلا. اي فكنا فكنا الجهة ذي. رجع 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 على طول رجع. لا رجع رجع رجع. لا يا عم الحالة والله ما ترجع. ارجع يا ابوي. لا يا ابن الحلال. فكوني يا عيال. اشوى بندر لا والله شوف. وش اللون اللي عندك من يقلب؟ اخضر اخضر اخضر. ايه يا الليل بيقلبون. لا تخليه ايش رايك نخليه ازرق؟ كفو كفو والله. وش رايك نرجعه اخضر غصبا عليك؟ okay ايوه صالح جيش. والله يعني شوف حاولنا. يقلع ام الورق الخايس. يقطع ام الورق الكثير والله. قلبي كثرها والله. والله زحمة ما عاد اعرف الاوراق. شوف حقت بندر كيف. كفو يا بندر والله يا بندر. اعكس الدور. لا تهدد لا تهدد. okay ها لا تهدد. اعكس الدور. كمل بندر كمل. يعني ايش حتسوي؟ كفو يا اخي لا يستك علي تكفى يرحم امك. لا ما عليك يا رجال. ستك على راسه. يلا. لا ما عنده ما عنده ما معي ما معي. وش اخترت؟ ازرق. ما اخترت الا ذا. دقايق بندر. عادي عادي break break بندر. ترى اوراق ابو كلب لو قلبناها. اي لا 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 كذا كذا. ايوه اي اضحك علي. نشوفها ترى نشوفها. ايش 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 ايش. انا عارف. والله العظيم رفع ضغطي ذا يا اخوان. ناشب لك والله انه ناشب لك في كل شيء. يلا يلا. لا لا الرعب الرعب النهائي. ما اقدر. المشكلة ما اشوف الالوان يا ابو عابد. قصف قصف قصف. اي ما عليك ما عليك. بندر تكفى help بندر. يلا دقيقة دقيقة. سلفني ورقة من ذيك الحلوات اللي هناك. طيب اصبر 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 اصبر. شباب نحاول نحل الموضوع الحين. هذا الحل حقك. يلا اشتغل اشتغل. لا نحاول. ما في والله يا اخوان. والله ورق ابو عابد الموت. يعرف حظي يعرف حظي بيطلع لي بدري. Yes yes. Okay yes اصلي والله. الحمد لله. لا محظوظ ما عليك ما عليك. في غيرها في غيرها. بندر رجعنا العالم الموازي تكفى. يلا يلا خلينا نرجع. الامور طيبة. انقذنا من العالم. فكنا يا ولد. غير اللون بعد. ابو عابد ملعبك العالم الاخر هنا، ما عندك سالفة. يا الليل. اسحب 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 يا عزيز. اكيد بسحب. اسحب، لان الظهر والله مشكلة. ايوه بس يا عزيز. ايش؟ خايس. ليش؟ okay. ليه كان حطيت 8 ازرق يا ذكي؟ ليه؟ فصل عليه. عندك بدل ما تستعجل يا اخي الاوراق كثيرة ما اشوف. يلا عطهم. شوف اول واحدة عندك ثنتين منها ذي. اي بس خلي يجي دوري الحين. يا الليل بندر تكفى انقذنا. بندر يا اخي استفيد من ذيك. ايش؟ مرحبا يا شباب. عندك ذيك شو اسمها 5. يلا حظك يا وحش، يا وحش حظك. والله شكل الحظ. بس الحمد لله. لا الحمد لله. لا تحاول ابو عابد، ها حظي كويس ترى. في غيرها، في غيرها. اول شيء دقيقة خلونا. اي بالله خلنا لحظة، انا اوقف معهم. انا ايش دخلني اوقف؟ انا خويك. دقيقة. بعدين انا خويك. فكر مرة ثانية. okay خلاص. يلا بلع على طول، بلع. لا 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 ابو عابد لا يا اخي. لا تبلع ذي. لا ما عندي يا اخي. طلعوا كل الالوان ابن حلال جنبي هو. يا اخي هو على اللون اللي يسحبه مو باللي معه. ما فهم ذيك حق التسحيب ابو عابد. ايه صح. على اللي اسحب، على اللي اسحب. يلا جاء الدور مرة ثانية. لا لا لا. حظي حلو بندر، حظي حلو يا عمي. قاعد اتسحب انا طول ال game. يلا يا اسطورة. خلاص دقائق شباب بفكر زي بندر. 22 وبفكر مرة ثانية بس كمان. باقي له ورقتين. ونكبت شباب تفكيري يا ابو كلب. بندر احفظ اسرق. ازرق واصفر واخضر، احفظ. ها okay ازرق اصفر اخضر. يا ليل يا اخي خلوني العب يا اخي، ترى مقطعي والله انه مقطعي، خلنا العب. انا يعجبني كذا لما تحول لعزيز عشان تروق عليه. ما ادري ايش العب انا صراحة. امسك 4. غير اللون، غير اللون يا شيخ، غير اللون. شوف ال teammate يا بندر يطلب شيء ينفذ. بندر سحب. طيب يلا كفو يلا. okay هذه كويسة بعد. خلاص دحين يسحبه. اصبر خلني افكر بالله شوي، ما قد فكرت من شوي بعد اصبروا. okay الليل. حلو. بندر تبي نروح العالم الموازي ولا نتكي هنا؟ لا خلك. يلا نتكي. والله اوراقهم في العالم الموازي يا ابو كلب. والله مرة ابو كلب. اللون ايوه. ايش تبغى بس؟ اللي تبي، شوف كل شيء عندي، ايش تبي انت بس؟ اتوقع يا ابو عابد انك تحتاج تفكر قليل. والله تحتاج تفكر. اتوقع اني بوقفكم كلكم. اي فكر، لازم تفكر. صحيح. يلا ابد خذ راحتك ابو عابد، خذ راحتك. بس خلاص قضى تفكيري يا شباب. خلاص بس هذا التفكير. ابتلش الحين ما ادري ايش يلعب. بندر انشب لك، بندر ناشب لك والله ما تعدي من عنده. يا صالح انا من اول منتظر هذه الورقة ابغاها. اي الله عليك. هذه من اول مجهزها لك يا عزيز. الله عليه مجهزها لك انا. وحش والله وحش. ها الحين نروح العالم الموازي، وش رايك؟ يلا ذحين خلاص. يلا okay يلا طلعنا فوق شباب. يلا ها GG nice اوراق اصلا. من جد شوف انت. لا حتى هو. يلا نزلنا. يعطيك العافية والله احسن. ابغى اوراقي دي انا. روح. طيب يلا بندر قربت تفوز ترى، بضبطك. اصبر بضبطك. اسطورة. والله ما ادري كيف بضبطك. أيوة بس امسك شيء. ايوه بس حلوة اصلا. اي روح. شوف ذا انت تستخدم هذه وبيسحبني بنفس. سحبني بعد، سحبني. ايوه ناشب لك بندر، ناشب لك. خلاص ناشب لك. oh my God. اقلب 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 اقلب. oh my God. اوه بنفسجي و purple بندر نبقى هنا، بندر نبقى هنا. خلاص. وش الالوان الثانية اللي كانت عنده؟ خلنا على المضمون. ايوه عطنا حبه. اخضر الثاني اخضر. اخضر متاكد؟ ما اقدر اغير. بندر يا غبي اسكت. يا صالح دقيقة. والله لا ما تسكت يا غبي، اسكت يا غبي. طيب بس هو رقم 7 اخضر. نفوز. اعكس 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 اعكس. اي صح عليك، صح عليك، صح. شكرا. روح يا ابوي والله ما تعكس. لا ما بيحط رقم 7. يا حبيبي. قهر بندر. لا والله قهر. yes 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 والله قهر يا اخي. رقم 7 يا بندر. ها شمها شمها. والله صالح. ها وشو؟ خلاص ما عليك. يلا خلاص طيح رقم 7 الحين عادي. يلا تحريات يا عمي، اسحب بس. تحريات والله ما عنده 7 ولا شيء. غير اللون يا صالح تكفى. والله ان ودي والله التبشي. ها بندر ها بسرعة. العب عادي يلا. الله لا طلع هذا ضبطت كباب مو بواحد. okay شكرا. بندر شفت المقلوبة حقته؟ ممل والله. بندر شوف المقلوبة حقت ابو عابد، شوفها شوفها. لا نروح العالم الثاني تكفى. ايش فيه والله ما ادري وش. والله تكفى فكنا. القاضية. يا رب يلعبها يا الليل. كش. الله يلا هم ماشيين بخطوات ثابتة. يا صالح شوف جالسين يخلصون اوراقهم. ما عليك ما عليك، عندنا مخرج العالم الثاني. اي لا تسب. ما عليك ما عليك. اذا نكبنا نروح العالم الاخر ما عليك. ايه انت انتظرني، انتظر لين تروح العالم الاخر. المشكلة حتى العالم الاخر منكوبين هناك. الله عليك. GG. stop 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 stop. اي وقفوا. صح عليك صح عليك ما عليك. صح عليك. امسك امسك. okay تذكرها يلا نقلب. let's go. ما عليك بندر ما عليك ما عليك. okay pink. ها pink. I got you man, I got you man. اح لا اسحب اسحب. ايش تسوي ايش تسوي؟ العب العب عادي العب عادي. اسحب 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 والله عشانك روح. yes بندر وش اللون ذا؟ المشكلة ما اشوف نفس اللون ولا لا. فزنا يلا اسحب يا بندر اسحب. القم القم. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. فزتوا game. نعطيه game ثاني نجرب. game ثاني هو بس هذا كان عشان نفهم سالفة اللعب ومدري ايش. صحيح بالضبط. صحيح ما لعبت قبل شوي عندي انت 1000. لا متى لا ما لعبنا. لا بس اقول انا قاعد اتسحب ال game ذا كله يا عمي، قاعد احاول اضبط بندر، فقدت الامل في فوزي انا. والله اسطورة. الله يسلمك والله حبيبي. بط بندر معناته انه تيس ما يعرف يلعب. لا والله شوف يعني هو عطى فرصة ليه من البداية؟ بندر كان ودي. ليش تسحب بندر؟ من سمح لك؟ ليش تسحبني؟ ايه متأكد يا بندر؟ ليش تسحبني؟ ليش تسحبني؟ بندر لا كفو. ليش تسحب بندر؟ تقول لي ما جاوبتني للحين. لا حول ولا قوة الا بالله. روح بندر روح روح والله شوف ما في الحين ما عندنا الا كذا. دورنا يا ابو عابد. دورنا ما عندي اللون يا اخي. لا قوة الا بالله. بلعب يا رب يا رب ان game سريع. نروح الى العالم الموازي لان اوراق الشباب سيئة. والله انا ودي نروح صراحة. كيف اوراقنا يا شباب؟ بندر صالح كيف اوراقنا؟ والله خايسة. حلوة مرة. تفضلوا يا اخوان. خايسة خايسة. حلوة حلوة الف مبروك. ابلع على الاقل احنا عندنا اوامر. بندر طلعنا فوق تكفى. ولا لا لا اصبر لا لا خلنا هنا. والله ما ادري تصدق. الا خلنا. اي يلا يلا خلنا. والله الاوراق يا وهذا اللون اللي ابغاه. كفو. يا اخي يتشابهون ذي اللونين. حلو والله انهم نفس الشيء. على نفس الوزنيه يا ابو عابد. ما اقدر ابسحب شكلي. لا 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 اسحب اسحب اسحب، ضحي عشاني. يلا والله تستاهل يا كفو والله. يا رجال ما يستاهل. يا عم الحالة يا عابد. بندر طلعنا فوق يا بندر. خلاص ما عندي حل. ما اقدر ما اقدر. طلعنا يا اخوي ابو عابد، طلعنا فوق ولا شيء. لا خلني العب اونو، خلني العب اونو. اسحب ابو عابد اسحب، خلني العب اونو بعدين. يقطع ام التضحيات. شوف كيف ابو عابد تفضل مذلة كذا نظام. مذلة تيجي دخل مذلة. اقول ابلع بس قال مذلة قال. اح طلعنا فوق ازرق. ها بندر ازرق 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 ازرق. طيب من اللي يلعب الحين؟ ايه بس ازرق. وش كان رقمها؟ وش كان رقمها؟ توقع 6 6. سحبه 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 سحب. okay طيب. حتى لو ما يقدر. اي ما يقدر ما يقدر ما يقدر. يلا اسحب يا عزيزه. كفو كفو ما علي ما علي ما علي. ماشيين صح ماشيين صح. ايوه بسم الله. ايوه ها ايوه yes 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 مع ازرق. ايوه اوه ليتني يا الله الوان يا اخي شو اسمه شلت هم ذا نسيت ما انتبهت. اي ما عليك يمديك تعوض. كفو كفو يلا يا عليك. كفو عليك كفو عليك صحيح. والله التضحية ما صار ما له فايده. ابو عابد ما نقصت اوراقه من كم لفه الحين. لا ما كان يسحب اسحب مصدق. صلعه. ضحك بك يا طيب، ضحك عليك. امزح امزح. بنفوز بنفوز بنفوز. بندر ركز. والله امزح. يلا يا وحش، نحن نستطيع. We got this، we got this man. هذا وش اي رقم ذا؟ ضيعت انا، اروح. اوه بندر. لا عزيز 1 2 3. شو اسوي طيب؟ علمني. ما ادري والله. لا علمني. لا علمني بندر. الله عليك يا رب. اعكس اضحي اعكس. والله ما ادري، والله بعكس. روح والله يا اخي، يا اخي والله يا ابو عابد، والله يا شباب، والله وحش، والله وحش يا ابو عابد. كفو صدعت. ابو عابد طفش وهو يعزز العزيز، قال يلا خلنا اضبط الشباب. GG GG يا ولد، تقبلوا الهزيمة مو مشكلة. على العموم هذا اللي كان عندنا اليوم، اتمنى الفيديو يعجبكم، لا تنسوا تحطوا like، تشتركون في القناة، تفعلوا جرس التنبيهات، قنوات الشباب تحت في ال description. السلام عليكم. والسلام. وش ذا الخاتمة ما فيها ولا غلط. قول ما شاء الله، ترى اول مرة يا ولد. ترى اسمع، ترى خسرنا عشان ابو عابد جايع.